تابعنا مشاهدينا الكرام. حسين عموتة ذكر جزئية مهمة، الثقة والحلم بدأ يكبر في مسألة لما نصل إلى النهاية بعد تخطي دور ثمن النهائي وربع النهائي. شيء يعمل كيف الناس اخرين وانت تعرف وانا نعرف الكل نستمعنا، فما مدربين اخرين يدخل في عالم اخر. هذا حسين عموتة قعد سقيف الارض وتحدث على التحضيرات وكيف والحلم يكبر بشوي بشوي، وانه يقول لك مهما يكون المنافس احنا دخلنا الان في اللعبه، احنا موجودين مش نلعبوا حدودنا 150% و200%. 1000% ذكر 1000%، وذكر ان التركيز مطلوب. بس من تقصد في بقيه المدربين؟ بالطبع بطبيعه الحال اللي نستمعوا لهم، فما مدربين مين؟ تحب تعمل لي انت اللي ذكر. فما مدربين يغادروا قاعه الاجتماعات، يغادروا، ما يملكون ثقه في ان يواجهوا الصحفيين. بالطبع يخافوا، وفما اللي يجي متكبر عليه بانه منتصر ومنتشي. لأول مرة اجد فتحي غير صريح. والله شوف، احتراما لي جزينا ما عملنا مشاكل. جميل. تعليقك عبد الكريم؟ صحيح انا وجهة نظري على بت موارب اليوم مش يلا تفضل انت، عطنا الصراحه. لا هو انت عطنا الصراحه. يلا خلاص، انت تقول هو مو صريح. انت انا ما ادري هو يقصد من، بس بالتاكيد يقصد مدرب كان يكذب ومدرب اخر يرفض المشاكل في غرفه الصحفيين. منو؟ والكل غادر. مدرب المنتخب العراقي، مدرب المنتخب السعودي، مدرب المنتخب المغربي، ومدرب منتخب الجزائر اللي يفتعلون المشاكل كثيرين، والمشكله كلهم مدربين منتخبات عربيه. طيب وكلهم فشلوا في مهمتهم. مدرب منتخب العراق دعم كامل من الاتحاد العراقي، هذا شأن، وعقوبه من الاتحاد الاسيوي. هذا شأنها. لا هذا شأنها. ولا احنا قاعد نقول ان احنا نتفق في ما يعني قام به البعض، لكن انت تذكر التصرفات. لا تصرفه وقح نقطة آخر السطر. تصرف مانشيني كذب في كذب في كذب. الاخوان في افريقيا، مدرب المنتخب الجزائري ومدرب المنتخب المغربي، يعني يكفي ان احدهم متعالي جميل. والآخر لا يرانا شيء. ممتاز. الجماهير الأردنية سعيدة مشاهدينا الكرام في مسألة التأهل وكتابة التاريخ وهذا الإنجاز الكبير. نتابع ماذا قالت. إنجاز تاريخي كذلك أفريقي، أول مدرب أفريقي يصل للمربع الذهبي مع منتخب آسيوي. حسين عموتة صابر. صحيح، وأنا عايز أستغل الفرصة ديت الحقيقة إذا سمحتوا. الله يرحمه. أكتر مدرب حلم بمستقبل الكرة الأردنية، وأكتر مدرب شفته في حياتي يرتبط بجمهور بلد اخر، والجمهور ده يرتبط بيه بشكل كبير جدا. والبعض بيصفه في الاردن انه صانع نهضه الكره الاردنيه في الفتره الاخيره، وكان عامل معاهم نجاحات، بس كان وصل لسقف دور الثمانيه. حسين عموتة النهارده ما شاء الله تفوق على نفسه قبل ان يتفوق على الجميع، وقدر يحقق الانجاز الكبير. مدرب افريقي متواجد في اسيا. نتمنى المدربين العرب يكونوا متواجدين بس في نسخه حسين عموتة، مش في نسخ الاسماء الثانيه اللي ذكرها عبد الكريم. بس انا ملاحظ شيء اليوم صابر، من ذكر امس فتحي ان صابر جوجل ولا معلومه ذكر؟ لا بالعين اقول لك معلومه. طب استنى. طب بالمناسبه اقول لك معلومه بقى طالما انت قلت فتحي. احنا بنتكلم على حسين عموتة دلوقتي. حسين عموتة تخيل هو خامس مدرب عربي غير اردني يدرب الاردن، بدايه من محمود الجوهري، حسام حسن، الكابتن عدنان حمد العراقي، والكابتن عبد الله مسفر الاماراتي. 5 مدربين عرب دربوا المنتخب الاردني. قل اعوذ برب الفلق. ما شاء الله. ما شاء الله والله ما شاء الله. ومن شر حاسد اذا حسد. ما شاء الله. يا صابر انا في بالي كي قلت لك باش نقص علينا الارقام يا اخي زدت معناها. ما شاء الله استعراض فعلا. انا ويحسب لمدرب مغربي اليوم ان كتب التاريخ وصل للمربع الذهبي. المغرب غادرت افريقيا موجوده في اسيا، وهذا دليل على كون الكره المغربيه راهي ثريه جدا وغنيه جدا. حسين عموتة اشتغل في الدوحه، تعرفوه، اشتغل في المغرب مع اكبر الفرق، واشتغل مع الفريق الوطني. الانسان اللي يعجبني في حسين عموتة التواضع نتاعو.
انسان متواضع جدا، حتى في خطاباته رصين، ماهوش من النوع اللي ربما يزيد يصعد او يجبد ليه الامتيازات والنجاحات. تحيه ليه وتحيه للاردن بحسين عموته. ولهذا نعتبر وانه فعلا ما قام به حسين عموته يشرفنا احنا كعرب. مدرب هو تاريخ على الاقل يشرف الخيبات العربيه في افريقيا ويعوضنا عنها. ومعناها شوف، يوجد في النهر ما لا يوجد في البحر. عندنا مدربين عرب كفاءة عالية جدا، وبالتالي أنا أتساءل، والسؤال عميق يستدعي بحث كبير، لماذا منتخباتنا العربية ما هيش واصلة؟ ممتاز. رغم اللي الأردن إمكانيات متوسطة جدا وسلبيها للقمة. لماذا؟ لأنها تعتمد على مدربين نص كم. ممتاز. نروح وأمتع وأفضل مباريات بطولة كأس آسيا هنا في قطر، كوريا الجنوبية بسيناريو مجنون مثير، تغلب تأخرها أولا إلى تعادل وثم إلى تأهل وانتصار. تتفق فتحي انها مباراة جميلة ممتعة؟ جميلة ممتعة وغريبة. غرابة الفريق الكوري، وقت اللي تنتهي المقابلة تبدأ المقابلة عنده هو، الحكم باش ينهي المقابله وهو منهزم رغم انه يسجل في يوريك فريق جاهز. يعني كوريا حكايتها بالوقت بدل ضايع، وهي ما هي ضايعه. معناها حقيقه الفريق هذا عجيب غريب، معناها قاب قوسين انتهى اليوم مع استراليا وتفرجنا الكل. معناها جات مبروك حموته، مبروك عناصر المنتخب الأردني، مبروكين. مبروك للشعب الأردني الحبيب العزيز، هذه الفرحة المستحقة. الأردن إلى الدور نصف النهائي للمرة الأولى. هنا أبو ليلى كان في الموعد، أبو ليلى والدفاع وكل اللاعبين نعم أوفوا، وعدوا وأوفوا هنا في هذه المواجهة. جماهيرهم، محبينهم، أنصارهم هنالك في الأردن، في الساحات أكيد، في الشوارع الآن الكل يرقصوا يتراقصوا ويدبكوا فرحا بوصول منتخب بلاده إلى الدور نصف النهائي. مشاهدينا متابعينا في كل مكان، نبارك للأردن، نبارك لنا أيضا كعرب. وصول أول العرب في انتظار ثاني العرب إن شاء الله يوم الغد. العنابي الأدعم حامل اللقب في أرضه وبين جماهيره بكل تأكيد سيكون ثاني الواصلين إلى الدور نصف النهائي. مبروك الأردن، حظاظا لطاجكستان اللي تنتهي رحلتها ومشوارها هنا في الدور نصف النهائي. شكرا على حسن المتابعة، السلام عليكم، إلى اللقاء. عبد العزيز تفضل لك الكلمة. شكرا لزميل أحمد البلوشي. إذا هذا اللقاء ينتهي لمصلحة الأردن، الحمد لله على تأهل الأردن إلى دور نصف النهائي. هذا التأهل مشاهدينا الأعزاء يعتبر عبور تاريخي لمنتخب الأردن، حيث يتواجد للمرة الأولى في تاريخ منتخب الأردن منذ نشأته إلى دور نصف النهائي. مبروك للنشامة، مبروك للأردن، مبروك للجميع. طبعا الآن ستصبح هناك مسيرات في الأردن وفي العاصمة الأردنية عمان، وطبعا النجوم فرحين سعيدين. المدرب المغربي حسين عموته أحد أبرز وأكثر طبعا الناس سعادة بعد هذا الانتصار المهم، انتصار تاريخي، انتصار رائع، انتصار مهم، والأردن إلى دور نصف النهائي. موسى التعمري سعيد، يزن عماد سعيد، محمود مرضي، وأيضا علي علوان، يزن عماد، ورجائي، والعديد من الأسماء. يزيد أبو ليلى حارس المرمى الذي استبسل كثيرا في معظم لقاءات الأردن حتى أخذ فريقه إلى دور نصف النهائي. حزن كبير على محيا لاعبي طاجكستان، حيث عبروا أيضا وقدموا الكثير لمنتخب بلادهم، منتخب مميز، منتخب رائع. لكن هذا هو علم الأردن، وهذا هو يزن عماد، هذا هو الشماغ الأردني. مبروك للنشامة،
الآن طبعا الفرحة ستكون عارمة هنا في العاصمة القطرية الدوحة في سوق واقف مع الجماهير الأردنية، ولبس الشماغ سيكون حاضر من لاعبي الأردن بعد هذا الانتصار المميز والتاريخي بعد هدف عبد الله نصيب الوحيد بكرة رأسية اسكنها في شباك